أحد علماء الشيعة يسمى أحمد العاملي، وأخذ يتفنن في تأليه علي بن أبي طالب، أخذ يغلو غلو فادح في علي بن أبي طالب. هيا بنا نشاهد هذا الفيديو سويا. ما ذاق ثغري طعم لفظ كان أحلى من أنا إن شكوت الهم زال الهم باسمك يا، وإذا غزتني النائبات هزمتها بك يا، أنا لست أعرف للإله وسيلة إلا أنا ما عرفت الله إلا مذ عرفتك يا علي. صرنا الروافض مذ رفضنا حب خصمك يا، عابوا علينا قولنا في كل شيء يا، حتى النبي محمد مصداق نادى يا. سنظل آخر الأنفاس نهتف يا الله. الإنسان يتمنى، المسلم يتمنى أن يختم له بلا إله إلا الله، لكن هؤلاء يقولون سنظل آخر الأنفاس نهتف يا علي وليس يا الله. يريدون أن يقولوا يا علي حتى عند الموت، بل كما سمعت الآن أن الذي يزيل الهم هو علي بن أبي طالب، إن أفضل لفظ قاله بفمه ليس لفظ الله سبحانه وتعالى، بل لفظ علي بن أبي طالب رضي الله عنه.